السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفة جديدة من وصفاتي، ودائما مع حلويات العيد إن شاء الله. اليوم جبت لكم وصفة ديال غريبة المعلكة بمذاق ديال الكوك والسميدة الغنية عن التعريف بطريقة اللي جديدة ومبتكرة وبمذاق ديال الحامض، كتجي منعشة ورائعة بزاف بزاف. وريكم ان شاء الله الطريقه ديال الطهي ديالها كيفاش كتجي، السر كيفاش كتجي معلكه وكذلك كيفاش كتجي طيبه من داخل. انا غادي نوريكم كيفاش كتجي من داخل، وكذلك حتى اللون ديالها كيجي اصفر. ان شاء الله تطبقوا المراحل ديالها بالبساطه اللي غادي نوريكم، وغادي تنجح معكم وتزينوا بها ان شاء الله المائده ديال الافطار ديال العيد. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو 3 الحبات ديال البيض بحراره المطبخ، 250 غرام ديال الكوك و250 غرام ديال السميده نوع ممتاز. غادي نحتاجو كذلك كاس الا ربع ديال الزيت بهذا القياس هذا كي كتشوفوا د العنبه، و200 غرام ديال السكر سنيده ما يعادل كاس ديال العنبه. غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال الخميره الكيماويه، وكذلك غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال البشور حامضه بالحكاكه الغليظه نحكوها، وكذلك معلقه صغيره ديال المربى ديال المشماش وقبصه ديال الملح. بالنسبه للتزيين غادي نحتاجو داك السكر كلاصي يكون ممتاز، وغادي نحتاجو الماء ديال الزهر باش ندهنو يدينا. اول حاجه كندير هي كنفقص هذاك البيض ونخدمه مع السكر سنيده والبشور ديال الحامض. بالنسبه للبشور ديال الحامض الا ما توفرش عندكم تقدروا تعوضوه بالبشور ديال البرتقال او لا تستعملوا السكر ديال الفاني، يعني اللي توفر عندكم. مي هاد البشور ديال الحامض كيجيو غزالين بزاف في المذاق ديال هاد غريبه. غادي نخدمهم بالفوي من الافضل، لان هي اللي كتخدم البيض مزيان مع السكر. بهذه الطريقه غادي نخدموا بها المكونات مع بعضها احسن من اليد. هذه كمرحله اولى. من بعد كنبدا نضيف الزيت شويه بشويه، وانا كنخدم مره اخرى. فمن بعد ان شاء الله نوضع لكم المقادير مضبوطه في صندوق الوصف كالعاده. كتشوفوا الزيت كنضيفها تدريجيا وانا تنخدم مره على مره. حتى كيصبح لي القوام بهذا الشكل هذا كي كتشوفوا. من بعد غادي نضيف المعلقه صغيره ديال المربى. بالنسبه للمربى سواء عندكم ديال الاكل العادي بحال اللي استعملت انا، او لا داك الجاري اللي تيكون ديال الخاص بالحلويات، يعني بحال بحال. وهذا هو السر ديال التعليكه ديال غريبه اللي هو المربى. الا ما توفرش عندكم المربى ديروا في بلاصتو الجليكوز، يعني اللي توفر عندكم. صافي بهذا الشكل كنخدم الخليط وكنضيف الخميره وكنضيف القبصه ديال الملح. من بعد ما كنخدم مره اخرى كنضيف الكوك على دفعتين، يعني كنضيف المره الاولى وتنخدم بيدي ونضيف المره الثانيه، وغادي نحاول انني نخدم هاد الكوك مزيان مع المكونات الاولى باش كيطلق الليدام ديالو داك الكوك وكيجي معلك مزيان في الطهي. يعني غادي نخدم بيدي بهذا الشكل لمده 3 ديال الدقائق تقريبا او اكثر. بالنسبه للكوك فاستعملوا الكوك الرقيق. الا ما لقيتوش خذوا غير الكوك العادي وطحنوه في الطحانه ديال العطريه باش يولي لكم رقيق. من الافضل انه يكون رقيق باش كيجي زوين، ما كيجيش هكا غليظ بزاف في الغريبه. وكذلك حتى السميده فخذوا النوع الممتاز اللي كيكون اللون ديالها اصفر وكتكون رقيقه، يعني السميده اللي خاصه بالحلويات وكذلك بالحرشه. صافي السميده نضيفها شويه بشويه باش عيني ميزاني، يعني الا كانت الكوك كيشرب نقدروا ما نكملوش الكميه كامله ديال السميده.
داكشي باش من الافضل اننا نضيفو السميده شويه بشويه حتى يصبح لنا الخليط بهذا الشكل راخو وفي نفس الوقت يعني مجموع. كنخليه يرتاح لمده 5 دقائق، وغادي نبدا نشكلو كويرات اللي يكونوا متوسطين الحجم بالاستعانه ديال الماء ديال الزهر اللي كندهن بيدي في كل مره. وهذا الماء الزهر كيتجي البنه ديالو كذلك زوينه في الغريبه، وكذلك هو اللي تخلي لنا السكر ثقيل يثبت عليها بشكل جيد. يعني في كل مره غادي نبغي نكور واحد الكويره هكا غادي ندهن يدي حتى نكمل العجين كامل، وعاد كندوزو للمرحله ديال السكر بهذا الشكل هكا، يعني كويرات اللي يكونوا متوسطين الحجم. غادي نوريكم من بعد السكر اين نوعيه. مهم كنفندو هكا كل حبه مزيان في السكر ثقيل، يعني تكون تفند مزيان مزيان، ونضغطوا عليها شويه من الفوق صافي، وننزلها في واحد اللاطه اللي وضعت فيها الورق ديال الطهي. بالنسبه للفرن فانا شعلته وسخنته على حراره 180، ومن بعد ما غادي ندخل الطاوه غادي نقص ليه شويه العافيه، غير واحد شويه ماشي بزاف، وغادي نشعلو من الفوق ومن التحت، يعني العافيه تكون من الفوق ومن التحت، واللاطه وضعوها في الوسط، يعني ما بين العافيه الفوق وما بين التحت. الطهي ديالو عادي، يعني ما كتحتاجش هاد الغريبه طهي بزاف. اين فوا تبدا كتشقق وتقلموها من التحت تلقاوها تحمرات فصافي خرجوها، ما تخليوهاش حتى كتيبس. وهذا هو السكر ثقيل اللي قلت لكم ديال الباكيه الممتاز، غادي تستعملوه بزاف المرات، غادي تحتاجوه، يعني ما غاديش يكفاكم غير في هذه، وانما تستعملوه حتى في غريبات وحدين اخرين ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا، ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو في وصفه جديده من الحلويات ديال العيد، وعواشركم مبروكه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.